السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة شبه المنحرف الشكل الذي أمامنا. معنى هنا شبه منحرف A B C D. معنى هنا جميع أضلاع شبه المنحرف متواجدة كما نرى أمامنا. المطلوب طبعا إيجاد مساحة هذا شبه المنحرف. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أساسيات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لمسائل الهندسة المتنوعة مثل هذه النوعية ونوعيات أخرى كثيرة. نبدأ الفكرة والطريقة. بداية لابد لنا إن احنا طبعا نعلم إن مساحة شبه المنحرف بتساوي إيه؟ بتساوي H اللي هو الارتفاع مضروب في القاعدة الأولى زائد القاعدة الثانية على الاتنين. H ده بيكون الارتفاع. طب أنا هنا عندي القاعدة الأولى اللي هي دي موجودة أهي، والقاعدة التانية موجودة أهي، مفيش أي مشكلة. طيب أمال مين اللي مش غير متواجد؟ اللي غير متواجد هو H، وهو المفروض إن احنا مهمتنا إن احنا نبحث عن الارتفاع بتاعنا. هنا H ده غير متواجد. طيب هنبحث عن الارتفاع ازاي؟ بداية هنبتدي ان احنا نقوم بعمل معين. اول شيء ان انا هبتدي ان انا اعمل موازي للسي بي وهو دي اي. هذا الموازي طبعا هذا الضلع بيوازي هذا الضلع، فبالتالي ده طوله هيكون 12 سنتيمتر وهذا 12 سنتيمتر ايضا مثله. طيب بعمل بهدف ايه؟ بهدف ان انا هنا في عندي اصبح في مثلث موجود في الجزء ده مثلث اللي هو ده هنا مثلث. هذا المثلث انا اضلاعه موجودة ولا غير معلومة؟ موجود هنا 12 وهنا 16، وفي هنا الضلع اللي تحت ده ممكن ان انا احسبه، لان القاعدة دي كاملة كانت عبارة عن كام؟ 29. طيب ال 29 طبعا دي 7 بيوازيها دي 7 ايضا، لان ده هنا على شكل متوازي ايه؟ اضلاع. فبالتالي دي 7 لما نطرح 29 ناقص السبعة يبقى بالتالي الضلع اللي هنا كل ده هيكون طوله كام؟ هنا 22 سنتيمتر. فأصبح باستخدام قاعدة هيرون، هنستخدم قاعدة هيرون نقدر إن احنا نوجد مساحة هذا المثلث المظلل بخطوط عرضية. طب قاعدة هيرون كانت بتقول لي إيه؟ القاعدة كانت بتقول لي بالنسبة للمساحة هنا بتساوي هنا جذر التربيعي ل اس، هنا دي اس مضروبة في اس ناقص ال A في اس ناقص ال B في اس ناقص ال C. مين اس دي؟ اس دي بتمثل لك هنا اس بتساوي مجموع الأضلاع التلاتة تقسمه على الاتنين. يعني لو افترضنا هنا الضلع ده A وهنا الضلع ده B وهنا ده الضلع A C، فاس ده عبارة عن A زائد ال B زائد ال C على الاتنين. طيب الاس تاني هنا بتساوي الاي بكام؟ عندك هنا في البداية عندنا هنا الاي ب 22، ادي 22 زائد البي 12 زائد السي 16 على الاتنين. لما نجمعهم هيكون فوق هنا 50 على الاتنين، يعني الاس هتطلع لك في الاخير 25. يبقى هنا عرفنا ان الاس قيمتها بخمسة وايه وعشرين. نروح بقى نوجد المساحة لمين؟ المثلث اللي موجود معانا A E D. هذا المثلث مساحة المثلث هنا A E D بتساوي طبعا الجذر التربيعي. كتبنا القانون بتاعنا بتاع قاعدة هيرون. عندك الاس اللي هي 25 مضروبة في الاس اللي هي 25 ايضا ناقص الضلع الاول اللي هو A 22 في ايضا هنا ال 25 ناقص ال 12 في هنا ايضا ال 25 ناقص كام؟ ناقص ال 16. طيب يعني هنا ال A مساحة المثلث ده بتساوي ايه بقى؟ اسفل الجذر معاك هنا ال 25 اهي مضروبة في كام؟ في هنا 3 في هنا عندك ال 13 في 9. يعني هنا المساحة أيضا بتساوي كام؟ جذر لما نضرب كل دول
جميعهم هيكون معاك المساحة هنا 8775. طيب الجذر بتاعها لما نوجده طبعا باستخدام الآلة الحاسبة بتاعتنا هيكون معاك هنا 93.7 سنتيمتر مربع. يبقى أنا جبت له مساحة المثلث الموجود في الدايرة. طيب واحد هيقول لي ده هيفيدنا بايه؟ هيفيدنا ان احنا من خلاله هنقدر نوجد الارتفاع اتش. ازاي؟ يعني احنا هنا لو جينا اسقطنا عمودي هنا، ده مش ارتفاع؟ ده ارتفاع. جميل. يعني اذا الارتفاع ده اللي هو بيمثل لك اتش انت تقدر توجده ازاي؟ انت عندك طبعا ده دي اف، هنا هنرمز له دي اف. فطبعا انت عندك ان مساحة المثلث بتساوي ايه؟ بتساوي نص القاعدة في الارتفاع، القاعدة في الارتفاع. جميل جدا. طب المساحة معلومة اللي هي كانت قيمتها كام؟ قيمتها 93.7. جميل. بتساوي النصف مضروبة في هنا القاعدة اللي هي كام؟ 22. ادي 22 في الارتفاع اتش اللي انا مفروض اوجده او احسبه. هنا هختصر ده على الاتنين، هنا فالواحد، و22 على الاتنين هيكون هنا 11. يبقى بالتالي هقدر اقول ان الارتفاع ده بتساوي 93.7 هقسمها على 11. فبالتالي هيطلع لنا هنا بتساوي، يبقى هنا الارتفاع اتش هتساوي 8.52. يبقى اذا جبت الارتفاع 8.52 سنتي ايه؟ متر. طيب بعد كده هطلع لمين؟ هطلع لقانون مساحة شبه المنحرف، وابتدي ان انا ابتدي اعوض عن النواتج. وبالتالي هيكون معايا مساحة شبه المنحرف بتساوي هنا كما رأينا، هنا القانون متواجد معانا، الارتفاع كان ناقصنا، يبقى هنا 8.52. هنضربها في القاعدة الأولى اللي هي 7 زائد القاعدة الثانية اللي هي 29، ونبتدي إن احنا طبعا هنقسم على الاتنين. يبقى هنا A اللي هو المساحة بتساوي 8.52 هتضربها في كام؟ هنا 6 وكام؟ 36 على الاتنين. هنا الاختصار على الاتنين فيها الواحد، وهنا ال36 نصها 18. يبقى بالتالي هتضرب ال8.52 في 18. فبالتالي هتطلع لنا مباشرة مساحة شبه المنحرف هتكون بتساوي هنا 153.36 سنتيمتر مربع. وهذا هو مساحة شبه المنحرف. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.